عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام. اليوم اخوتي دازت القضية في المحكمة ديال الاستئناف بالمغرب، محكمة الاستئناف بالدار البيضاء. واقيلا هادشي اللي قالوه اخوتي، هادشي اللي قرينا، انا ما فاهمش الموضوع مزيان. غير تزيد نقول لكم ان الفنان المغربي جواد عبد الفتاح جوادي قالوا انه نصب على شي ممثلين ولا شي حاجة ونصب عليهم، ولكن للاسف حنا ما فاهمينش هادو. وقال لك مشى للسجن اخوتي. هادشي اللي لايحه بعض الصحافة اللي شفنا انه الفنان المغربي نصب. واش هادشي صحيح ام لا؟ الله اعلم. المهم دابا قال لك راه مشى للسجن ونشوفوا قال لك على النصب والاحتيال والسب. يعني اخوتي شنو غيديروا معاه الله اعلم اخوتي. المهم معكم امين الفلاحي تيفي، تحياتي لكم. حنا كنقولوا ان هذاك الفنان راه جواد، راه عزيز علينا وشحال ضحكنا، حنا تنحترموه. هادشي اللي قالوا اخويا الصحافة باش ما تقولوش شي حاجة. قال لك انه نصب على شي وحدين اخوتي، وهادشي اللي كاتبين في الصحافة على النصب والاحتيال، هادشي اللي قالوا في المحكمة. المهم اخوتي جزاكم الله خيرا، ما تنساش like الفيديو و abonner باش يوصلك الاشتراك، وتحياتي لكم.